سلام البنات، جيسبر راكم ملاح. كما راكم تشوفوا راني حدا ليدر، غادي ندخلوا غادي نشوفوا واش كاين جديد. قعدوا معايا وما تبعدوش وفرجه ممتعه. هنايا راهم كاينين لي بروموسيون تاع روبو دو كويزين افيك فونكسيون كويسون. فوالا راهم دايرين بروموسيون كاع رفدوهم، راهم باقيين غير 4 ولا 5. هذا يدير 200 اورو وليو كاين فرصه حتى ل 500 اورو. راهم يليكيدو فيهم ليكيداسيون. فوالا في كاع cuire à la vapeur, mixer, hacher, réduire en purée, muselner, peser, marche et cuire à la vapeur et faire revenir et cuire. عندكم هنايا لي ريسيت، نديرو لي ريسيت. Voilà, c'est à liquidation, il ne reste pas beaucoup. Petite fonction. ثاني راه كاين دي سيت دو كويسون كيما راكم تشوفوا. ها تاع بيتزا فيها 4. دير 10 اورو. هنايا كاين مولان كافي، فوالا يدير 13 اورو. تطحن فيه. وكاين هذا كافيتير في 12 اورو. كاين تاع قهوه وكاين تاع تي. هاهي هذا تاع تي سي لو ميم بري 13 اورو. وهنايا راه كاين لي موسور عليه يدير 24 اورو 25 اورو. هنايا كاين ماشين ابات، ماشين ابات 18 اورو. دي بوال en titane تقال البنات، والله تقال بزاف. يديروا غير 16 اورو راكم تشوفوا. ومعاهم لي كوفير كذا. هنا كاين في الخضرين وفي هما يديروا غير 5 اورو. كوفير انتي بروجيكسيون 3 ans. نقربها لكم باش تشوفوا. كاين غابا ليكوم الكتريك. فوالا ها هي، نقربها لكم باش تشوفوا. فوالا ها هي الاخر تاعها pour râper, pour émincer et couper sans effort. دير فيها اورو. كاين دي بلوندر كما راكم تشوفوا. ها فوالا نديرو ديريكتومون لا بريباراسيون دون دي غوبلي. ها هما لي غوبلي. فوالا ديرو كاع الاخر تاعكم. ثاني الكتريك، فوالا غارونتي تاعها 3 ans. ثاني دير غير 20 اورو. ثاني دير 20 اورو. وهنا كيما راكم تشوفوا لي باربيكيو اون بول. ثاني غارونتي 3 ans يدير 30 اورو. وكاين كيما هكا كاين دي غري دو طابل. ها هما لي غري دو طابل ثاني الكتريك، ديري غير لا بريز. فوالا ها هي لا تاع 2000 واط 3 ans غارونتي. ملاح بزاف هاد لي غري. انا عندي وحده والله مليحه البنات غير فونسون. ثاني سي لو ميم بري 30 اورو. وهنا معاهم لي بغوص دو باربيكيو. ها هي انا باغيه غير وحده 3 اورو. سوليد. كاين كيما هكا ثاني باقي. هاهي البنات سمحولي. وكاين كيما كاين دي بيك وبومبو. لي بيك هما تاع
هنايا كاين دي سيت دو غوبلي هما هذيك هما لي كولور دو لو دو à 6 euros. Je pense pas qu'il y a une autre couleur à part ça. هنا نقعدوا في les barbecues et les brochettes. Voilà les brochettes à 2 euros. هنا حاجه ندي وحده بروشيت وحده كيما هكا هادو كاع à 2 euros. كاين كاع تاع pour les barbecues. كاين plusieurs كيما هكا. كاين لي بلونش لون شابان. فوالا سي لي بلونش شابان ils font 7 euros. كاين هكا وكاين هكا 2 pour la présentation تاني. pour la présentation. Voilà, هما الاخر تاعهم لو دو ثاني يديروا 7 euros والكبيره كاع دير الكبيره دير ثاني كيف سي لو ميم. هنايا راه كاين دي زيكستراكتور دو جو يديروا 50 euros. فوالا كما كنت تشوفوا فيهم. فوالا ثاني دايرينه de jus de fruits ou là de كما كنتم تشوفوها. voilà de légumes aussi multifonction dirait 50 euros. راه كاينين لي ديستريبيوتور دو بواسون يديري 8 euros. هاولي ومعاه لي يرفد 5 لتر سمحولي يرفد 5 لتر دو بري. وهنايا كاين لي فيغ اللي بغا يدي لي فيغ معاه يديروا غير 5 euros. فيها 4 et avec des pailles aussi. Voilà des verres avec des pailles. L'eau de 4 يديروا 5 euros. Voilà un autre modèle. وهنايا كاين pour faire les glaces. Les glaces garantie 3 ans تاني. يدير 6 recettes. Voilà 6 recettes inclus. يدير 20 euros. Voilà كاين لي كولور اللي بقاو ما بقاوش بزاف بقاو غير 4. كاين في الغوز وكاين في الفير والفير كما راكم تشوفوا. كاين لي كورباي pour les fruits. Voilà وتبلعيها ولا بور لي غاتو ديري لي غاتو وعندها لو بروتيج تاعها. لو بروتيج تاعها كاين في الفيغ وكاين في الكري. كاين في الكري يديروا غير 5 euros. كاين هاد لي بواط دو كونسيرفاسيون البنات شابين بزاف. شوفوا كي شابين فوالا نوريهم لكم. un lot de 4 pièces. شوفوا فيهم شابين يديروا غير 6 euros. كاين كيما هكا. ها هو شوف كاين هكا وكاين في الروج. فابريكا غلاسون راكم تشوفوها يلا دير 100 euros. يلا 9 glaçons en 8 minutes environ. هنا كاين لي دال pour parasol. voilà لي انتريسي البنات يديروا لي دال يديروا 40 يديروا 49 50 euros. و لي طونيل بليونت هنا كما كنتم تشوفوا فيهم يديروا 75 euros.
Puis la garantie 3 ans, bien sûr. Il y a des lampes d'extérieur à LED. Ils disent 15 euros. Avec des sacs pliables. Ah, voilà. Et des trucs مليح pour l'arrangement et tout. ثاني garantie 3 ans. Voilà. غادي ديريه غير في ساكك ومن بعد تحليه مليح. كاين كيما هكا pour les garçons. ثاني ها ولا ديريه غير يديروا 4 euros. Voilà en vert ثاني. هنايا كاين راني نشوف في دي فاليز كابين مالا صغيره. جو بونس سي بور دير سي 45 اورو. هي هنا هذه صغيره، هذه صغيره فيها غير ترفد غير 34 لتر، وكاين الكبيره ترفد 90 لتر 90 لتر. هي كاينه غير زوج ندير 60 شمون. راه كاين هاد الايطاجير تاع الشوسور كيما راكم تشوفوا فيها. ها هي فيها 1 2 3 4 ايطاج. تقدر دير دي بواط ولا دير 25 اورو. اي اون بليس لا روليت كيما راكم تشوفوا. ها هي لا روليت تقدري ديريها وين ما تحبي ديريها. وكاين لي زورغانيزور de tiroir qui n'a pas tiroir. On peut dire les dimensions. Voilà, les cahiers. C'est un set de 4. Voilà. Tout va dire le capture d'écran. Je vous les dimensions les عندكم. Ils diront 13 euros. Là, il y a les filets de linge en noir et en blanc. Ils diront 3 euros.